كي ولدي وانما صاحبي، رفع لي راسي ورفع الراية نتاع الولاية وشرف الولاية وشرف ولاية البيض. واش نقول لكم؟ الله يرزقكم ثاني نتوما ورزق ولاية بشار ولاية البيض وين كاين صاحبه قريب ولا بعيد، الله يرزقكم الصبر والسيوه ورزقني معكم الصبر والسيوه. ودعوا لها بالرحمة، ادعوا لها بالرحمة، ادعوا لها بالرحمة. ولدنا هذه عرسه راحت علينا حنا وراحت على البلاد الكل، ولكن مرحبا بقضاء الله، مرحبا بقضاء الله، ما نجمون في قضاء الله ما نجمون نقول حتى كلمة. مرحبا بقضاء الله، قدر الله ما شاء فعل.